سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه خفيفة rapide وبزاف بنينه. هنايا جبت لكم وصفه تاع une sauce fromagère بزاف بنينه، توجد في ثانية. هنايا عندي ربع مغارف تاع جبن ولا جبن portion كيما تحبوا. شوفوا هنايا ربع مغارف خرجت لي كمية لابس بها، كمية مليحة. الا حبيتوا تضاعفوا المقادير ضاعفوا. هنايا عندي زوج كيسان تاع زيت. انايا الفرماج هنايا استعملت Mont d'Or. نزيد سنة تاع ثوم وشوية معدنوس. ضفت شوية تاع الملح، ما تكثروش الملح parce que le fromage il est salé، fromage راه مالح. هنايا ضفت مغرف صغيرة تاع la moutarde وكاس تاع حليب. Voilà، هنايا نخلطو مليح بال bras mixeur. شوفوا غير تخلطوا، شوفوا القوام كيفاش راهو. تجي une sauce بزاف بنينه les sandwichs في هذا الصيف، واش نقولكم. وتقدري تخرجي deux sauces واحد اخرين من هاد la sauce، دوك تشوفوهم في الاخير. شوفوا القوام يشهي والبنه ما نحكي لكمش. جربوها البنات وردوا لي الخبر في les commentaires. هنايا سييت معاكم les deux sauces. انا المفضلة تاعي تاع الكاتشوب بزاف بنينه. هنايا ضفت مغرف صغيرة تاع الهريسه، والاخرى نضيفو شوية تاع le ketchup، يجي كيما تاع المطاعم، بزاف بنينه وخفيفة وتوالم les sandwichs les pizzas. انا نديرها خير من la mayonnaise. Voilà، تقدموها هايلة. سيوها البنات، ما راحش تندموا. Voilà، هنايا كيما راكم تشوفوا خرجت لي 3 sauces بزاف بنان. سيوها وردوا لي الخبر. ما تنسونيش بال j'aime وال like ودعموا القناة. ما تنسوش تابوني وتفعلوا الجرس، والى فيديو اخرى ان شاء الله.